عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المجالس بالامانه الا ثلاثه مجالس: سفك دم حرام، او فرج حرام، او اقتطاع مال بغير حق. رواه ابو داود. وعن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. رواه البخاري. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما رأيت شيئا أشبه باللمم مما قال أبو هريرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة. فزنا العين النظر، وزنا اللسان المنطق، والنفس تمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. رواه البخاري ومسلم.